السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم خوتي خواتاتي. انتم كما كتشوفوا الفيديو اللي كان قبل درت لكم يعني ما كانتش فيه الكحله، دوك راني درت لكم الكحله وهي mat. هذه النظرة عندها العشاق ديالها، يعني كيكون هذا vernis يعني كما نقولوا الصباغه brillant، وكيكون هذا الكحل كيكون mat كما كتشوفوا كتلاحظوا كيكون mat. هانت النظرة بالبعد هذه كتكون mat، هانت هذا كيكون mat. ها راه كاينين complet، راهم هنايا salon complet ان شاء الله. ها راه salon complet. المهم الاخوان ان شاء الله درك غادي نعطيو واحد النظرة اخرى ان شاء الله ونشارك معكم فيديو. ايوا ما تنساوش انكم تابوناو معنا، ديروا شي قلب، j'aime، تعليق. ان شاء الله غادي تلقاو ان شاء الله فيديوهات غادي تبقى تختار اللي تبغي، يعني الذوق ديالك تلقاه. يعني السلام عليكم.